زمن أكيد رح ناخذ رأيه إلي بموضوع إذا بدك تمتين العلاقة بين الكابلز وبننطلق منه كمان. أهلا وسهلا فيك. بونجور. والله معك. بونجور. يعطيك العافية. تفضل أهلا وسهلا. وأنا بشوفكم. بنشوفك يا إلي. أبونا يعني هيك حتى نبلش انطلاقا من الموضوع اللي طرحناه مع المشاهدين وحضرتك كنت حاضر وعم تسمع، برأيك شو أبرز الشروط إذا بدك لحتى الكوبلات يستمروا، وهيك مثل نصيحة كمان لكل الأشخاص يمكن يلي عم بيقطعوا بمرحلة صعبة بزواجهم؟ بحب هيك ارجع للإنجيل بيقول إن لم يبني الرب البيت عبثا يتعب البناؤون. يعني قد ما حاولوا شو ما عملوا إذا ما في عن جد ربنا بالبيت عبثا، لأنه ما ممكن ما تشوف هيك العلاقات بين اثنين ببيوتهم مشاكل وصعاب وخضات وإلى ما هنالك ودي هو إدباء مثل ما قالوا، ولكن بتصور أنه إذا كان في صلاة، إذا كان في حضور لله، إذا كان في هالتواصل يمكن الإيماني إذا بدي أقول، قادر أنه يخفف كتير. مرات كتير بنحس أنه ما بقى في الله بالبيت، ما بقى في الله بمجتمعاتنا، عم غاب إذا بدي، ولأنه صار في هيك أبعاد جديدة ويمكن مشاكل عم تكبر وتتراكم وتتراكم، بتكبر المشاكل وبالنهاية ما في حلول. يعني قد ما حاولنا وقد ما حاولوا انه يرجعوا يزبطوا، خلص بتكون في اشياء يعني بلشت تنهار وتتكسر وتتلاشى. مشان هيك انا برجع بقول ضروري حتى ولو بعز دين الصعاب ضروري يكون في صلاة، على القليله انه يكون في توافق على انه ايمانيا نحن بعدنا موجودين. يمكن ينهار كثير اشياء، ولكن كمان اللي بيمسك انه الطرفين حتى ولو كانوا هيك مبتعدين عن بعض وبيمسكهم تيضلوا مستمرين وما يوصلوا لإعلان الطلاق وغيره إلى ما هنالك، هو أنه يكونوا منكمشين أو متماسكين على الصعيد الروحي. من خلال مشاهداتك أبونا، يعني الصلاة قد ايه قدرت عن جد ترجع تجمع وتشفي بعض الجروح بين كوبلات، وأوقات يعني بيكون الانفصال على أسباب مش هالقد لها طعمة، يعني منها مثل ما ذكرنا ما بيهتم فيي أو ما بتهتم فيي، ما بيسألني شو بدي، يعني هالقد لأنه الرجل الشرقي يمكن أوقات كتير الوقت، ظروف الحياة، المشاكل، الحياة الاجتماعية، في كتير ظروف بتخلي الاشياء عن جد هيك تنبري مع الوقت ويمكن تتلاشى، ومع الوقت برجع بقول بقى هون بيجي أهمية انه يكون في يمكن الاستعداد، لانه يكون في اثنين بيعرفوا كل واحد منهم يكون ضمن جماعة، هالجماعة يمكن روحية ولا غير روحية قادرة تعضدهم، قادرة انه تساعد، وقادرة على القليلة تخلي في سلام بقلبه للشخص، لانه بعرف قديش التشنج اليوم كبير. يعني أنا من كل الأشياء اللي بشوفها أغلب الأوقات عم شوف الدمار عم بيجي من وراء اللقمنة، طريقة التخاطب العنيف، يمكن الأشياء اللي بنشوفها على التلفزيون بدنا نطبقها بحياتنا. يعني عم بيصير في عدوى هيدي السلبية على كل حال. طريقة التواصل اللساني، يمكن أوقات حتى العنف الكلامي اللي عم بيصير، اللي عم بتطول أوقات كتير لحتى يعني يصير عنف بكل معنى الكلمة، ضرب وخبيط واشياء اوقات عن جد ما بحب اذكرها، بس غريب قديش ممكن الانسان اللي بيقول انه يكره، يعني انه قديش ممكن يوصل الانسان بكراهيته لشخص يمكن على القليله يعني اوبير ديكا مثل ما بنقول، ما لازم يكون في الا الاحترام. يعني لو شو ما انكسر ولو شو ما صار، اذا بنخلي الاحترام ممكن يرجع يبني، بس مرات كثير انه حتى الاحترام، حتى التواصل، حتى كل شيء خلص عم بينهار. الانهيارات عم بتكون كثير كبيره، وهذا الشيء عم بيطال كل عصب المجتمع. يعني حتى السلام اللي ما بعود موجود اذا ما عرف الانسان يتدارك الامور ويبلش عن جد يصوب مسارات حياته، حتى ظروفه الاجتماعيه بتصفي مكهربه، تواصله مع الناس، تواصله مع العالم، وفي صعوبات كتير كبيرة على هالمجال. مشان هيك بقول اليوم مجتمعنا انفتح بشكل كتير كبير على كل التواصل الاجتماعي، خاصة الموبايلز والفيسبوك وغيره، كسرت كتير من العلاقات وفتحت على علاقات جديدة، وصار في عندك إذا بدك الأكسس صار أهين على كتير شغلات. يعني صحيح، مشان هيك صار في كتير صعوبات. أنا بقول في تهديد كبير، مشان هيك في ضرورة انه تكتر الحركات الرسوليه والاشخاص اللي عن جد بيعرفوا يصلوا، الاشخاص اللي بيجربوا يعملوا توافق.
وبالنهاية إذا ما صار كل هالتوافق يعني مرات بنوصل إنه شو الأسهل، إنه يبلش الضرب والموت يعني ولا يدخل، الانفصال أو ساعتها. إنه على القليلة يعني ما بدي أقول انفصال، بريك. بدي أقول إيه ما بعرف شو انه بدي هيدا أسميه الفسحه يعني. على كل فسحة. لا بتكون اوقات يعني شغله كتير مهمه وضروريه انه ما بقى بس في يضل ضرورة مسوى. انه يضل في محاولات، اذا صارت هالمحاولات وما عاد في اي رباط بيجمع، انه ما بعرف ما بقى لزوم اكيد يعني واحد بيصير عم بيعذب حاله. بيرسويت خلينا ننطلق من الانجيل تحديدا زمن العنصره مثل ما قلت بالاول، وقد فينا هيك نستفيد من الانجيل لحتى نقدر مثل العاده نطبق الكلام المقدس بحياتنا. حلو كتير انجيلنا وخاصة زمن العنصرة، يمكن هو زمن عنصرة بس انه عن جد كل مرة بيحملنا هالزمن نص، وهالنص قديش هيك بيرجع بيعصف فينا بأفكار جديدة كتير. يعني هون بدي ركز انه رجعوا 72 تلميذ وعم بيخبروا يسوع عن انجازاتهم، انجازات كانت كتير كبيرة، وانه حتى بيقولوا له شفنا الشيطان عم بيسقط من السماء وعم بيطج بالارض، لكن لحد وين؟ قد ما صار في عجائب وقد ما صار في طرد للشياطين وقد ما صار في تحرير للناس وقد ما رجعت الفرحة على قلوب الناس. يسوع يعني منطلقاته كانت مختلفة عن منطلقات الرسل اللي جايين عم بيخبروا عن إنجازات روحية رائعة حققوها وقت اللي قال لهم روحوا أنا معكم، رح يكون عم بفكر فيكم وعم صلي معكم وإلى ما هنالك، وأرسلهم اثنين. رجعوا على 72 حاملين هالأخبار، قال لهم تعرفوا شو، ما بدي إياكم تفرحوا بهيدول إنه أنتم عملتوا إنجازات رائعة، أنا بدي إياكم تفرحوا إنه أسماءكم مكتوبة بالملكوت السماوي، لأنه بدي إياكم تفرحوا بهالبعد الروحي إنه كان الروح معكم. بدي إياكم تعرفوا إنه روح الله وقت اللي بيكون معكم هيدول ماشي بتعملوا بعد أعظم من هيدول اللي عملتوهم، ورح تحسوا بنشوة أكبر بكتير من اللي عملتوها. فاليوم وقعنا على الأرض كتير مهم إنه نحن 72 بيرمزوا لهالرسالة اللي انفتحت على كل الناس، لكل الناس، لحتى ما نقول إنه كانت محصورة بالرسل 12، لأنه رسالة يسوع ما توجهت بس ل 12، توجهت لجماعة أكبر. وهون إذا برجع بقول هيدي كانت الجماعة ال 72 بترمز، لأنه إذا برجع للعهد القديم سفر التكوين من بعد طوفان نوح بيعملوا هيك نوع من ليستا بأسماء. إذا منعد الأسماء بحسب الإنجيل اللي كتب باليونانية بنشوفهم 72، تنقول إنه ها 72 هن اللي بده يكفوا إذا بدك التاريخ الجديد وتاريخ الخلاص واللي هي كل الشعوب. فإذا بدي أروح لهون بدي أقول إنه كل هالعمل اللي كان عم بيصير كان عم بيصير كرمال تتميم غاية واللي هي الخلاص ومشيئة الله أن لا يهلك بقى أحد. ومنشوف إنه هالمسيرة الخلاصية اللي عم يعملوها لازم إنه تترك عندهم نشوة، ولكن النشوة ما بدها تكون نشوة آنية وأرضية. بدي إياكم إنه عن جد تصوبوا أنظاركم نحو ملكوت الله، نحو هالروح اللي عن جد عم بيعصف فيكم تيخليكم بنشوتكم تحسوا بطعمة الملكوت، طعمة الملكوت تزرعوه بين الناس وانتم تقطفوا منه النجاح الحقيقي، مش النجاح اللي بيقدر بعدين يمكن أي كبوة أي محنة أي مشكلة مثل ما صارت بعدين قصة موت يسوع كف لإلهم طير كل هالإنجازات. يعني منشوف عم بيحكيهم بإنجازات هون شوي راح على ألامه طارت كل هالإنجازات نسيوا كل اللي عملوه. فإذا ما بدي تكونوا هيك إنه عم بتذوقوا الطعم الآنية كبشر كناس، يعني بدكم ترتفعوا شوي أكثر شوي. يعني كمان حلو كتير بس نعرف من تلاميذ المسيح قد ايه في تشابه إذا فينا نقول أبونا بينه وبينهم، قد ايه نحن أوقات بيكون في الله عامل إنجازات بحياتنا ويمكن لهيك صعوبة بتفركشنا بننسى كل شيء. صحيح. كمان شغلة هيدا لازم نتوقف عندها ونرجع نبني عليها. صحيح. الصعوبات رح تضل، يعني ما حدا بيقدر يقول انه الصعوبات خلصت، ولكن بنشوف دغري كمان بنص الاحد بكره خاصه نص العنصره وقت اللي بيجي في تلك الساعه وقت اللي عن جد حكيون عن هالشيء، عن هالبعد في تناقض بين نحن شو بنحس وربنا شو بده ايانا نحس. دغري بيقول ابتهج يسوع بالروح القدس وعمل صلاه يا رب السماء والارض بشكرك لانك اظهرت للبسطاء اللي خفيتوا عنه الحكماء والفهماء. بشكرك يا بيي لأنه هيدي مشيئتك ألا يهلك أحد. بشكرك يا بي لأنك أعطيتني كل شيء وما من حدا بيعرف هالعلاقة بيني وبينك إلا أنت بتعرفني وأنا بعرفك. وبالآخر بيقول لهم للرسل شو حلو، بيقول لهم طوبى لإلكم لأنه ملوك اشتهوا انه يشوفوا اللي انتم عم بتشوفوه، انبياء اشتهوا انه يشوفوا اللي انتم عم تشوفوه ما شافوا. فشو حلو انه يقول لهم هن ما شافوا ولكن
انتوا شفتوا. لانكم انتوا شفتوا ولانه انتوا سمعتوا فكونوا شهود للي شفتوه للي سمعتوه. وهون بتيجي اهميه انه نحن لا شفنا ولا سمعنا، بس نحن عم نتابع ونحن عم ناخذ تقليد الرسل وعم نشوف من خلال الكتاب المقدس قديش حقيقة نحن عم نكبر بالنعمة وعم نلمس هالنعمة بحياتنا اليومية. فبيجي هون الإنجيل تيقلنا بشكل كتير واضح إنه أنتم طوبى لإلكم كمان، لأنه ملوك وأنبياء وحتى كتار إنه حبوا يشوفوا بس ما شافوا. أنتم ما سمعتوا ما شفتوا، طوبى لإلكم، طوبى للذين آمنوا ولم يروا. وهون هالطوبة عم تتوسع لتشمل كل الناس، كل الأشخاص اللي هلأ ماشيين بقضية خلاص يسوع المسيح وعن جد عم بفتشوا عليه بيوميات حياتهم ومفاصل حياتهم اليومية، لأنه إذا قدروا كمشوا هالمفاصل قادرين يعيشوا السعادة وينشروها مطرح ما بيكونوا. صعب أبونا برأيك أنه نقدر يعني نضلنا متابعين ونمسك؟ صعب، ما بعرف قديش انه فيني اقول صعب، بدي اقول هو بس واحد يذوق طعمة النجاح بصفي يعرف انه النجاح عن جد طعمته حلوه، بصفي يعرف يبحث عنه، يفتش عليه. انا بقول خلونا دائما نفتش عن الشيء اللي بيعطينا السعاده، بيعطيني الفرح، بيعطيني هالنشوه الروحيه. اذا بقدر بوصل من خلال اعمال المحبه، اعمال يمكن التواصل الاجتماعي اللي بعمله بمحبه، اذا بقدر من خلال اللمسه، من خلال النظره، من خلال القراءه، من خلال اي شيء قادر اوصل لأنه عن جد انتلي، هيدا الانتلاء بالروح، أحسن ما أكون منطفي. لأنه اليوم كتير من عالمنا مطفيين، طافيتهم إذا بدك الأيام والصعوبات طفيتهم، وصاروا أشخاص بيمشوا مش عارفين لوين بده يروحوا، بيسوقوا مش عارفين بس هو برأيك أبونا الله مش موجود بحياتهم؟ يعني في كتير أشخاص بنشوفهم عم بيعانوا وعم بيعيشوا هالمآسي، بس إنه هن مش بعاد عن الله. فكيف يعني كيف رجعوا القصة؟ هون بتجي انه قديش نحن حقيقه عارفين نواسي هالاشخاص وعارفين نكون موجودين حدهم باراكليتوس، يعني معزين، محامين، مدافعين، مرات بنعطيهم القوه، بنعطيهم الارشاد. ما بعرف قديش في ناس ناطرين منها هاللمسة الحنان. لمسة الحنان مش بس بالإيد مثل ما كنا عم نحكي إنه كمش لإيدها، لمسة الحنان مرات إنه أنا حط إيدي على كتفه لشخص، شدله، اطلع بعيونه، قل له شو بك. إنه أنا مثلا عندي أصدقاء إنه ولا أطيب من هيك، يعني بس يشوفوني بحالة في صعوبة عم نصلي لك، عارفين إنه نحن معك، عم نتابعك. كلمة تشجيع، يمكن هالنظرة التعزية، هالنظرة الكلمة التشجيع، كل هيدول بيعطوا سلام وبيعطوني إنه أنا كمان حس حالي مش بس تحت نظر الله، انه الله عم بدفيني بنظراته، لا، بحس حالي انه كمان الناس وحب الناس، اعجاب الناس، كلمات الناس، تشجيع الناس عم بتدفيني حتى استمر. لانه كل اللي عم بسمعه محبط، لانه كل اللي عم بسمعه وعم بشوفه بعيوني ويمكن عم تابعه بيوميات حياتي، ان كان على الاخبار وان كان بالصحف وان كان بالمجلات وان كان باحاديث الناس، محبط جدا. فبده يجي نوعيه ناس، وهيدا اللي عم نفتش عنه بزمن العنصره، حتى اول شيء يعرفوا مثل يسوع المسيح، بشكرك يا بي اللي بالسماء، بي السماء والارض، لانك اعطيتني، لانك بعدين بقول لك يا رب انا اللي انلمست. لانه في ناس بيقولوا انلطشوا، انا بقول انلمسوا. في ناس انلطشوا بالكهرباء، بالاشياء اللي لا شو عملت بتلدعهم الخطيه، وفي ناس بينلمسوا وبينكمشوا بنعمه الله. فاذا انا بدي اعرف اشكر كمان نعمه الله اللي غمرتني بهالاصدقاء، بهالاصحاب، بهالاحبه، بهالناس اللي عن جد صرت انا بالنسبه لهم مثل النفس تبعهم، واللي هن صاروا بالنسبه لي مثل النفس لإلي. يعني صرت بوعى على صوتهم، بنام على صوتهم، بحبهم، بتواصل معهم، بروح لعندهم، بيجوا. كل هالإطار بخليني بالرغم من كل اللي عم بسمعه أقول لا في كونتينيو، بدي كفي، بدي استمر، بدي غامر، وبدي اتحدى ظروف الحياة اللي عم تيجي بتمعس إرادتي، بتمعس حريتي، بتمعس رغبتي بأنه عيش. مين منا اليوم إذا بينزل على الطريق ما بحس بأنه يعني قرفان من حاله؟ يعني بتقولي لي انه الحياه الزوجيه، ليش اليوم 3/4 مشاكلنا انا بقول القله
والنقص أكيد. وين وجبت وما جبت. يعني نشكر الله انه بعد في ناس مثلا مرتاحين ببيوتهم، اذا طلبت بيقول لها تفضلي. بس في كتير ناس اليوم ما بقى قادرين يتواصلوا مع بعضهم، لانه هي بدها تنق وهو مش قادر يامن، هو عم بنق ومش قادر يجيب من ولا مطرح. بيطلع هو بلا شخصيه، بتطلع هي كمان انه يا خيي انت يعني عم بصير انه خلص ممحوسين كتير بده يجي وقت انه عن جد نحس بالرغم من القله ومن التعتير اللي عم نعيشه، بعد عندي نفس روحي، نفس روحاني، نفس بخليني قاوم ومستمر حتى برغم كل الصعاب. هذا النفس هو روح القدس أبونا. حتى الواحد هيك يقدر عن جد يعني يغني روحه، لأنه بتحس أوقات قد في أشخاص مع كل مشاكلهم بيقولوا كتر خير الله، بيكونوا عن جد قاصدينا، مش بس هيك مجرد حكي يعني بس تسألني كيف بقول لك منيحة كتر خير الله، لا بيكونوا عن جد من جوا عم بيقولوا وحاسينا. هيدا الروح القدس. طب الروح القدس الواحد في يعني يكتسبه وحده، ولا لازم دايما يكون عم بيروح على الكنيسة، عم بتابع القديس، يعني عم بعيش الحياة الكنسية مثل ما لازم؟ فرح الروح ما بيجي هيك، يعني ما بيجي انه واحد تنفترض اذا اخترنا البابز والسهرات والمطاعم والفرفشة ويمكن البيت التلفزيون النومي على ظهر واحد انه مرتاح، ما بيجي الروح. مش هيك الروح اكيد مثل ما بقول مربولوس عنه ما تطفوه. شو ما تطفوه؟ ما ينطفي الروح وتيضل الروح نشيط وتيضل الروح هيك عم يشتغل فينا ويعصف فينا. انا بدي احط الاطار، بدي اعمل الاطار. يعني الاطار اول شيء مثل ما بحب اتلاقى بحبيبتي بصديقتي بالناس بالما بعرف شو بعملي، بدي احب اتلاقى بالرب، بدي احب اقعد معه، بدي احب استلهم روح القدوس، بدي احب افتح الكتاب، بدي احب اقرا، بدي احب روح صوب الناس. وعن جد عندي هيك هدف تارجت اساسي هو انه احكي مع الناس عن الله. هون بحس انه مش انت عم تحكي، روح الله اللي عم يحكي فيك. مش انت اللي عم تتحرك، روح الله عم بيتحرك فيك. مش انت اللي عم تتنفس، الروح اللي عم بتنفس فيك. مش انت اللي عم بتصلي، الروح يصلي فيكم بأنات لا توصف. هيدا الإطار عن جد أنا بقول ناقص كتير الناس. يعني الناس اليوم تبعنا أنا دايما بقول لهم سقعت قلوبكم، صرتوا مثل بيت القربان عن جد اللي ملزق بالحيط، وانتم لازم تكونوا بيوت قربان متجولة بين الناس. يعني عن جد بدك تكون حامل الله، انت إناء. مثل ما كنا عم نعمل سهرة إنجيلية مع الأخوية النهار الخميس، كنا عم ناخذ نص لكورنثوس الفصل 4. النص بيقول قديش مهم انه نحن حاملين هالكنز بإناء من خزف بينكسر بسرعة، ولكن انت حامل كنز، عارف قيمة هالكنز، عارف. عم بتقولي لي هيدا هو الروح، ايه هيدا هو الروح؟ اذا مش هيدا الروح هيدا شو؟ طب اذا هو المعزي وهو المرافق وهو المدعو ليقف الى جانبي وهو المقوي وهو اللي بيشتغل فيه وبيصلي فيه، طب ليش انا معطشه لهالروح؟ ليش انا متغرب عنه مع انه ساكن فيي؟ ليش انا عم بطرده؟ هلا في ناس طفيوا الروح وفي ناس طردوه، جابوا استوردوا محله الروح النجس. صارت لساناتهم نجسه، افكارهم نجسه، نكتهم نجسه، يمكن احلامهم، ولكن بيحلم انه انا بتلاقيه هيك انه ولا شو يا اخي بدها هالقد انه عشو عايش هالحاله الغضب والحاله الانفصام مع ذاتك. السلام وينه؟ انه الحب تبعك وينه؟ الانسجام الهارموني اللي بدك تعيشه وينه؟ نحن صرنا انه بس نقول انسجام بنروح عند البوديست وعند الاندويست وبنروح بنسمع ما بدي احكي عن اسم ترانسندنتال وغيره. يا عمي اكبر سلام عمله هو رب السلام، قال لهم سلامي اعطيكم لا كما يعطي العالم، انا بعطيكم بس بدي اعطيكم سلام اللي ما حدا بيقدر يختطفه منكم. انتم شو عم تعملوا؟ نحن رايحين نفتش على السلام ساعه باليوغا وساعه بالما بعرف مين، وهو اجمل سلام بيعطيه الرب وقت اللي بكون انا على احتكاك يومي بكلمته. يعني راحوا حملوا كلمته ليك أي نشوة راجعين فيها. قال لهم تعرفوا بعد بدي أعطيكم نشوة أكبر من هاي، هدول كلهم ماشي كله دنيوي، بس بدي أعطيكم نشوة إنه أنت ابن الملكوت. أنا عم بعطيكي مفتاح ملكوت الله، وعم بقول لك هيدا المفتاح اللي بده عن جد يخليكي تركضي وراه وقلبك يركض وراه، ويمكن كل حياتك مفاصل حياتك ولحظات حياتك تكون معبئة. نحن اليوم بنفتش على الاشياء هيك من لقوطة، عرفتي كيف؟ من لقوطة ومنصفي نقول هيدي بتعطيني الفرح. ما رح تعطيك الفرح، بتعطيك الفرح هالقد، بس هيدا السلام الكله كلنا يمكن عنا
سلامات صغيرة عم ناخدها من هون، بس مش السلام الكامل. مش عم نعيشها مثل ما هي. هون ابونا يعني السؤال هلا هيك حضرتك انت عم تحكي، ما بعرف ليش تذكرت كذا حفله اول قربانه، خاصه هلا كان الموسم وقد ما بنحس هالولاد بهالعمر بيكون عندهم هالبراءه وهالطهاره، وبصيروا يخافوا من بعد ما يعملوا اول قربانه انه يمكن يكذبوا. هلا انا ما بقى في كذب لانه انا تناولت، ما بقى في زعل اهلي لانه في الوصايا. يعني بتحس في التزام اكثر صار عند هول الولاد، وعم بيتقبلوا كل الكلام بشكل كتير يعني واعي. وشو بيصير على كبر؟ يعني هالقد الواحد بيكون مآمن وماشي بالطريق المضبوط. كأنك قارية الإنجيل وعارفة تماما عن جد هيك مفاصله. روح القدس. ليكي شو حلو الفكرة، إنه بقول بشكرك يا بيي لأنك أخفيت هالشيء عن الحكماء وأظهرته للأطفال والبسطاء. شو حقيقة الطفولة؟ حقيقة الطفل هو البساطة والبراءة. عنده حب لأنه يفتش، عنده حب لأنه يسأل، عنده حب لأنه يحاول يفهم، عنده حب أنه هيك يزت حاله بالمجهول مرات، عنده حب لأنه المفاهيم العقلية هيك توصل له بطريقة بسيطة. وبس يوصل هيدا الطفل، هيدا الحلاوة عند الطفل، بس يوصل لأنه يوصل هيك شيء مسكر ما بيعرف شو بده يعمل. شو بيعمل يعني هون إذا بدي أقول حقيقة الإيمان اللي أوقات بتفوت قدراته العقلية، بزت حاله بكل بساطة بين إيدين بيو، وبيعرف إنه إذا بيو سلقيه أو أمه سلقته ما بعود فرقاني معه إنه كتير الأشياء، لأنه بيعرف إنه هو عايش بسلام. بيو ما رح يطجه ويشوط، بيو ما رح يزته، بيو ما رح إنه يبقى يتخلى عن فوتبول. ما بيعملها ما بيعملها. فمنا قصة قفزة في العدم في المجهول، لا، الولد عنده هالاستسلام. أوقات بيحاول بفتش بنقي بيروح وبيجي وبيسأل كتير، بس بالنهاية البساطة بتخليه إنه يقول بيكفي هالقد، هلا بدي روح. بيعبطك، بيحب إنه هيك يغل بحدا وخلصت القصة. بينما اللي كتير أخذوها عقلية بيروحوا أبعد وأبعد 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 وبيصفقوا بالحيطان. بيقول لهم الرب يا خيي ما بده يجي وقت من بعد ما تفتش وما تلاقي جواب، بده يجي وقت تقول حقيقة الإيمان، وهون بدك تستسلم بين إيدين الله وتقول يا خيي أنا ما بعرف كل شيء. ربنا بده يسمح لبعض الناس يعرفوا أكتر وأكتر وأكتر. مع الوقت بيجي وقت شخص رح يعرف كل شيء ورح يعرف الحقيقة. هون بدي أقول المؤمن هو كالطفل، بيمشي حد بيه وأمه، بيمشي بيجهد، بيستعمل قدراته، من بعد ما تخلص قدراته بيستعمل أو بيلتجي لقدرات الأقوى منه. خلينا نقول يا خيي نحن استعملنا كل قدراتنا، خلينا نوابنا وزعمائنا يقولوا ويعترفوا بكل بساطة. ربنا مثل كأنه عم بيسحب يمكن إرادته ومشيئه من بين إيديهم، يحطها بين إيدين الضعفاء والبسطاء ويقول له للناس طلعوا انتوا اللي يمكن ما بتعرفوا كتير، انتوا يمكن بس انتوا عندكم معادله هن ما عندهم اياها، لانه هن ما عندهم التواضع. حط المقتدرين عن الكراسي ورفع المتواضعين. لو عندهم التواضع كانوا حقيقه التجوا لإلي. ما عم نعرف نلتجي له، لا ببرلماناتنا ولا بوزاراتنا ولا بيوميات حياتنا. مشان هيك عم نشوف كل هالاداء ان شاء الله على كل حال. يعني الروح القدس بيعمل وبيشتغل فينا مثل ما يعني بكل لقاء معك عم نختم هيك ابونا. واكيد بس الواحد هيك يصير قريب اكثر من الله بيصير قريب من كل الناس. ميرسي لحضورك معنا واهلا وسهلا فيك، وبصير انه دائما بترجع هيك بتشغل فينا روح القدس اكيد ان شاء الله على طول. والمجد ليسوع المسيح دائما. اكيد. اهلا وسهلا فيك. مشاهدينا رح نكون مع وقفه من بعدها بنكون مع سحر والابراج. كرام البوت كرام البوتوكس